اهلا بيكم معانا في تكمله موضوعات الكلينيكال كارديولوجي. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد من ميدليرن، والحقيقه هنكمل في البريزنت هيستوري. نسال على ايه كمان في البريزنت هيستوري؟ احنا قلنا مجموعه اشياء في الليكتشرز الماضيه يعني، ودلوقتي بنكمل ايه الاسئله اللي هتتسال عن ومعناها ايه. هو ده المهم في الكلينيكال ميديسن، الايفالويشن بتاع الحاجات اللي بنسال عليها. بنسال على بالبيتيشنز دايما. ليه بقى؟ الاسباب البالبيتيشنز متعدده في الكارديولوجي. يعني ممكن تبقى اريثمياز تعمل بالبيتيشنز، ده احد الاسباب، سواء تاكي اريثميا او برادي اريثميا، الاثنين يدوا احساس هارت بيتس ابنورماليتي كده. فوليوم اوفرلود ممكن يبقى على القلب نتيجه مايترال ريجيرجي او اورتيك ريجيرجي او هايبر كاينيتيك سيركيليشن من انيميا، تعمل لي فوليوم اوفرلود على الهارت، وتبص تلاقي الهارت متضرر يضخ جامد وبزياده، عشان يقدر يضخ الكميات دي. تبص تلاقي العيان حس ببالبيتيشن، يبقى الريثميا تضع في الاعتبار. فوليوم اوفرلود سواء من لوكال حاجه في القلب مايترال ريجيرج او اورتيك ريجيرج، والدم المرتجع بيلف مع الكميه الاصليه ويجوا تاني على للهارت مع كل ضخه المرتجع مع الاصليه، فكميه كبيره يدي بالبيتيشن، او هايبر كاينيتيك سيركيليشن زي ما قلنا. فنتريكلر هايبرتفي، الثيكند فنتريكل ده وهو بينتع بيدي ابنورماليتي في الاحساس كده، يقوم الشخص يشعر ببالبيتيشن حتى لو مفيش اريثمياز مع الضخه العنيفه بتاعت الهايبرتروفيك فنتريكلز دي. دراجز طبعا لا يمكن نغفلها، لان ده انا اوقف العيان الدراج ده انا عالجت الحاله تو جريت اكستنت. الكافيين الكتير والسيجاريتس الكتير تعمل بالبيتيشنز بالهبل، يعني في ناس بتاخد كميات كافيين بكميه ضخمه جدا او سجاير. كل دي قبل ما ندخل نتوه في غياهب البالبيتيشنز والكارديولوجي. ممكن تبقى القضيه شويه كافيين زياده وسيجاريتس كتير يقللهم يوقفوا، تبص تلاقي الحاله اتحسنت. anxiety conditions طبعا مع الانكزايتي والبانيك اتاكس الشخص ممكن بيشعر ببالبيتيشنز بتجيله. اللي اتفرجوا على واحد غاويين كوره يتفرجوا على ماتش كوره ويشوفوا مع الاستريس في اخر لحظات وبينالتي وكده والانكزايتي الادرينالين بيطلع، تلاقي الواحد على طول حاسس ببالبيتيشنز. نسال على كمان في البريزنت هيستوري؟ بنسال على الروماتيك اكتيفيتي. اي حاله كارديولوجي لازم اسال على الارثرايتس، كاردايتس، كوريا، اشوف نوديولز، واريثيما مارجيناتا من اللي شرحناها في الكارديولوجي. ودايما لما يبقى في ارثرايتس لازم اعرف الخصائص اللي تقول لي دي روماتيك اكتيفيتي، انها بتيجي في البيج جوينتس غير الروماتويد، بتيجي مثلا في السمول روماتويد. فليتنج، بتنط من جوينت للتاني، هي مش بتنط، هي بتسيب واحد فري وتمسك في واحد تاني، فكأنها بتتنطط من واحد بيج جوينت للتاني. ريسبوند للساليسيلات، لان هي الحقيقه فيها ميزه خطيره ان مفيش ديستراكشن في الكارتلج جامد، او مفيش ديستراكشن في الكارتلج، فمجرد انفلاماتوري بروسيس فبتتحسن على طول بالساليسيلات، مفيش دامج بيحصل في الكارتلج. وبتسيبوا الجوينت، بتسيب الجوينت من غير كونسيكونسز خالص. ليه؟ لان الكونسيكونس بتيجي منين؟ لما بيبقى فيه في الارثرايتس حاجه اسمها البانس فورميشن للساينوفيال فلويد، بيروح داخل كده على جوه ما بين الكارتلج والبون. يعني انا لو عندي البون كده اهو الساينوفيال فلويد بيدخل هنا كده هتبص تلاقي فصلها على الكارتلج. وانس اتفصل الكارتلج ده بيبدا يتكسر ويتدمر ويعمل سيكوالي بقى وديفورميتيز ودامج، بيرمننت دامج. دي مشكله الحاجات الارثرايتس التقليديه الروماتويد الى اخره. ولكن الروماتيك فيفر ما فيش بانس فورميشن خالص، وبالتالي الكارتلج سيركيليشن زي الفل، ما بيحصلش دامج وبالتالي نو كونسيكونس، وبترسبوند حلو قوي للساليسيلات مجرد الانفلاميشن يقل. فلازم نسال على بالبيتيشنز، ولازم نسال على روماتيك اكتيفيتي، زائد برضو هل في اعراض تشككني في سب اكيوت بكتيريا اندوكاردايتس او انفكتيف اندوكاردايتس، زي مين؟ لو جريد فيفر، انوركسيا، ويكنس من التوكسيميا الموجوده، امبولايزيشنز من الفيجيتيشنز الموجوده تتكسر ويطلع امبولاي هنا او هنا، بيتيكي البعض الامبولاي بتاثر على الكابيلاريز، وتلاقي بيتيكي في الجلد او تحت الضافر اللي هي بيتيكيال هيموريجز.
فلازم نسال على حاجات تشككنا تخلينا نفكر في احتمالات في كاردياك كونديشن. يعني هل في عندك لو جريد فيفر، هل في فيتشرز اوف توكسيميا، انوركسيا، ويكنس، هل في فيتشرز اوف امبولايزيشنز، كل دي مع انفكتيف اندوكاردايتس او بيتيكي في السكين. ودي صوره ايه فيجيتيشنز كبيره ايه في الالترا في الايكو كارديوجرافي بتاعه العيان ده جنب على الفالف اهي على طول ايه فيجيتيشن كبيره موجوده. بنسال هنا اهوت كمان دايما لما سالنا على امبولايزيشن تخلينا نفكر هو الهارت كسورس اوف امبولايزيشن ده ممكن تيجي منين؟ ممكن من اكتر من مكان الحقيقه. يعني ممكن لو بدانا، انتوا لو واخدين بالكم في الرسمه دي الاتريا اهي، وبعد كده الفالف، وبعد كده الفنتريكل اهو، وبعد كده بيطلع الاورطه اهو، يطلع الاورطه ايه هنا اهوت على الفيسل. هو الامبولايزيشنز عامه طبعا على حسب مكان الامبولس ممكن تعمل لي زي ما احنا شايفين كده ستروك، sudden blindness لو جت في الريتينال ارتري، painless hematuria لو انفاركشن في الكدني، لو جت في الكوروناري تضربه acute myocardial infarction ممكن بارادوكسيكال امبوليزم دي هنشرحها ايه دلوقتي في ثواني معدوده. ولكن اساسا ستروك وسادن بلايندنس بينلس هيماتوريا اكيوت مايوكارديال انفاركشن كل دي حاجات ايه نسال ايه عنها. اسباب الامبولايزيشن ممكن تبقى من الاتريا زي ايه هنا اهوت بول فالف ثرومبس او إيه نتيجه مايترال ستينوزس او اتريال فايبريليشن، والبلاد اتجلط هنا تطلع ايه ديتاش ثرومباي وتوصل للفنتريكل الاورطه على ايه البرين على الاي على الكوروناري على الكدني الى اخره. فممكن من بول فالف ثرومبس في الاي اف ده مشهور معاه او مايترال ستينوزس. ممكن مشكله في الفالف نفسه هنا اهوت حاجه زي سب اكيوت بكتيريا اندوكاردايتس فيجيتيشنز هنا اهوت تتكسر ويطلع منها امبولاي، ودي احد اعراض الانفكتيف اندوكاردايتس. ممكن من جوه الفنتريكل هنا اهوت لو عندي ميورال ثرومباي حاصله نتيجه مايوكارديال انفاركشن هنا اهوت الحته دي بقت رف ويتكون عليها ثرومبس يطلع منها امبولاي، وامبولايزيشنز ده معدلها عالي في بعد الانفاركشن تطلع على الاورطه ومنها على البرين على الكدني على الريتنا تعمل لي المانيفستيشنز اللي قلناها دي. ممكن في الاورطه تكون المشكله يعني احنا قلنا في الاتريوم، ممكن في الفالف في الفيدر، ممكن في الاورطه نفسه هنا اهوت انيوريزم حاصله في الاورطه عامله ثرومبس جواها، او اثيروميتاس ثرومباي هنا اهوت تتشد منها وتطلع امبولاي وتطلع على الاورطه. وممكن شنط بقى اللي هي بارادوكسيكال امبوليزم ده لو في شنط هنا اهوت. هو نورمالي قلنا ان في امبولاي كتيره قوي بتيجي من اللور ليمز بتوصل للرايت سايد اوف ذا هارت، والمفروض تطلع على اللنج وخلاص عدت صغننه ودبل سيركيليشن هناك وبتعدي حاجات صغيره كده. الصغيره دي بقى لو في شنط هنا وفي ريفرسال اوف ذا شنط نتيجه ميكانيزم معين اللي شرحناه في الايزنمنجر سيندروم في الكارديولوجي، عدت الامبولاس هنا للناحيه الثانيه تطلع على الليفت سايد ومنه على الاورطه على العين على البرين ستروك على الكدني انفاركشن وهيماتوريا الى اخره. فيبقى انا عندي هنا اهوت ممكن دي بيسموها بارادوكسيكال، لانها بدل ما تروح على اللنج وتبقى خلاص تعدي، لا رايحه الاتجاه المعاكس هنا اهوت في الليفت سايد اوف ذا هارت ووصلت للسيستميك سيركيليشن عملت البلاوي دي كلها. فممكن المشكله في الاتريا زي ما احنا شايفين بول فالف ثرومبس في اي اف او مايترال ستينوزس، في الفالف يعمل امبولايزيشن زي سب اكيوت بكتيريا اندوكاردايتس، فنتريكلز ميورال ثرومباي بتاع انفاركشن او انيوريزم، اورتا يبقى ممكن سورس اوف امبولايزيشن زي انيوريزم اور اثيروميتاس بليك، والشنتس في حاله كونجينيتال ساينوتيك هارت ديزيز بارادوكسيكال امبولاي اللي هي بنقدر نقول اللي هي جايه من الرايت رايحه للليفت زي ما شرحنا. طبعا دي من الاسئله الشفوي الخفيفه في حالات الكلينيكال، يقول لك طب اسباب امبولايزيشن في كاردياك كيس، تكون جاهزين حضرتك او حضرتك بالكوزس دهيت قدامنا. دول كده الفيتشرز الرئيسيه اللي اتكلمنا عنها النهارده، اللي هي بنسال على palpitations، بنسال على روماتيك اكتيفيتي، بنسال على فيتشرز اوف سب اكيوت بكتيريا اندوكاردايتس، بنسال على مش بنسال بقى هنا ده اناليسيس وديفرنشال لاسباب امبولايزيشن في كاردياك كيس. والى اللقاء مع الليكشر الجايه باذن الله. شكرا جزيلا.